الله يوفقكم. ناخذ من عندنا واحد الكلمه. اذا واحد الكلمة في خلاصه هذا الدوري هذا. واش غادي نقول لك؟ كما عودنا على انه من احسن الدوريات في الفئة الشبابية على الصعيد الوطني. بصراحة كنشكر الثلاثية الفائزه بالفداء، صراحة السي محمد، السي بودير والسي ايوب، باش des concours فيه 184 triple راه ماشي من السهل. جايين ثلاثيات قوية ولكن الفدا هذا العام راه كما كنقولوا، ربما واحد المعلومات في راسكم، صراحة حنا كنحتلوا الصف الاول. ربما اليوم وصلنا وقيلا وصلنا 90، كنظن 90 نقطه، يعني فارق واحد 60 نقطة المرتبة الثانية على بوسكور. هذا العمل هذا ماشي جا سهل. شنو السر ديالو؟ اش غادي نقول لك؟ واش غادي نقول لك؟ ربما الحاجة الوحيدة اللي تغيرت هو الرئيس. هو الرئيس. نتمنوا من الله، نتمنوا من الله، شوف، نتمنوا من الله هادشي اللي كديروا مثلا الرئيس ولا الجمعية ديال الفيلة يكون قدوة لجميع الرؤساء وجميع الجمعية ديال العصبه، لان القوة ديال العصبة راه القوه ديال الرؤساء، القوة ديال اللاعبين. هذا العام استقطبنا لاعبين كبار على مدى العصبة ديال الشاويه، لاعبين اللي عطاو واحد الاضافة. نتمنوا من الله يكون الخير من هنا لقدام، يكون على الخير ان شاء الله. لا خوف على كره الشاويه، على عصبه الشاويه، كره الحديد. شكرا، شكرا على كلمتك.